السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المثلث الأصفر. معنا هنا في موجود مربع A B C D. هذا المربع طبعا أضلاعه كلها متساوية، ومعلوم أيضا مساحته 80 سنتيمتر مربع. متداخل معه كما نرى أمامنا هذا مستطيل هنا FEBG. هذا مستطيل غير معلوم طبعا مساحته. طيب، وفي جزء هنا منه طبعا هذا المستطيل بالتداخل كده أصبح معنا هنا في مثلثات، كما نرى في مثلث هنا باللون الأصفر. هذا هو المثلث المطلوب إيجاد مساحته. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، بجانب قائمة أخرى لتأسيس الهندسة وشروحات الهندسة اسمها تأسيس الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنبتدي من معطى اللي معانا هنا المربع اللي باللون الأزرق. هذا المربع طبعا مساحته معلومة 80 سنتيمتر مربع. طب نقدر نجيب طول الضلع؟ نقدر نجيب طول الضلع، لان طول الضلع اكيد هيفيدنا. طيب طول الضلع يعني هنا مساحة المربع، هنا انت تعلم هنا مساحة المربع الازرق بيساوي كام؟ 80. طب ال 80 سنتيمتر مربع دول انت تقدر تجيب طول الضلع؟ تبقى اذا طول الضلع، لان هنا لو جبنا الجذر ال 80 هيبقى على طول الضلع يعني بيساوي هنا جذر ال80. طب جذر ال80 دي بتساوي كام؟ يعني بتساوي هنا 4 جذر ال5. يبقى إذا طول الضلع 4 جذر 5 سنتي متر. يعني هنا 4 جذر 5، وهنا أيضا 4 جذر ال5، ونفس الشيء 4 جذر ال5، وهنا 4 جذر ال5. هنا أنا هركز على المثلث اللي أنا ظللته باللون الأخضر. طبعا هذا مثلث قائم. اسمه إيه المثلث ده؟ مثلث هنا اسمه AGB. ده طبعا مثلث قائم الزاوية، وطالما مثلث قائم الزاوية يبقى أنا هنا يمكنني إن أنا أستخدم فيثاغورس. فهنا هيكون ده A، وهنا هيكون B، وطبعا السي هنا معلومة. يبقى السي معلوم والبي معلوم والاي غير معلوم، فبالتالي أنا هوجده. فهبتدي إن أنا أوجده إزاي؟ طبعا هنا هيكون معانا الاي تربيع زائد البي تربيع، هنا بتساوي السي تربيع. طب الاي تربيع ده غير معلوم اهو، اي تربيع زائد البي تربيع اللي هي 8 تربيع بتساوي هنا السي تربيع 4 جذر الخمسة الكل هنا تربيع. يبقى ايه تربيع زائد 64 دي بتساوي هنا ال80، لان ده اصله جاي من ايه؟ ال80 ده 4 جذر 5 لوحدها تربيع لو ربعناها هتعطي لك ايه؟ ال80. طيب يبقى هنا دي 80. هنبتدي ان احنا نطرح من الطرفين 64، هنا 64. يبقى هنا دول خلاص، يبقى الايه تربيع بتساوي هنا ال16. طيب ما تيجي ان انت تجيب الجذر التربيعي للطرفين عشان توصل لقيمة الاي لوحدها بتساوي كام؟ يبقى الاي هنا بتساوي 4 سنتي متر. يعني وصلنا ان هنا الايه هذا الضلع هيكون بيساوي 4 سنتي متر. طب واحد بيقول لي احنا نعمل كده ليه؟ لان احنا مش عارفين اطوال الاضلاع. احنا عايزين نجيب هنا الضلع ده لو رمزنا له اكس، وهنا الضلع ده هنرمز له واي، فبالتالي انا محتاج اجيب الاكس والواي عشان اجيب المساحه مباشره. طب انت عندك الضلع اف جي ده كله على بعضه، الجزء ده كان واي والجزء ده 4. يبقى إذا الضلع كاملا هيساوي واي زائد كام؟ 4. يعني أطلع من كده إن هذا الضلع هيساويه طبعا بيساوي كام؟ لأنه مستطيل. يبقى ده واي زائد كام؟ واي زائد ال4 هنا. طيب هنبتدي إن احنا نركز مع بعض إن هنا مثلث القايم اللي معايا اللي تحت في الأسفل اللي باللون الأخضر. هنا ده الزاوية دي نحن لا نعلمها. هنا معانا دي قائمة، يبقى بالتالي دي الزاوية ألفا، ونرمز للزاوية دي إيه؟ بيتا، لأن أنت عندك إن الألفا زائد البيتا بتساوي كام؟ بتساوي 90 درجة، عشان المثلث كله بيكون 180 درجة. يبقى هنا ألفا اللي بيقابلها هيكون إيه؟ بيتا. طيب وهنا هيكون ألفا،
ونفس الشيء للمثلث الموجود هنا، دي هنا الزاوية دي هتكون هنا قائمة، يبقى بالتالي هنا لو قلنا هنا ألفا يبقى بالتالي لازم الزاوية دي تكون إيه بيتا، لأن مجموع الاتنين بيكون 90 درجة ألفا زائد البيتا. طب أنت هنعمل هنا إن المثلث، هذا المثلث وهذا المثلث، ده معناه إيه بقى؟ المثلثين دول متشابهين، يعني نبتدي إن إحنا هنكتب إن المثلث بي سي إي بيشابه مثلث A G B. طب بيشابه في إيه؟ زاويتين، في زاوية وفي زاوية، هنا في الزاويتين متشابهين معانا، ومن خلال هذا التشابه أنا أقدر أجيب إيه؟ أعمل تناسب. التناسب هيكون كالتالي: y زائد الأربعة على هنا 4 جذر الخمسة بيساوي هنا 4 جذر الخمسة على التمانية. هنبتدي إن احنا نضرب طرفين في وسطين، فهيكون معانا هنا 8 واي زائد 32، ده بيساوي على طول 80. طيب هنبتدي نطرح من الطرفين 32 ناقص هنا 32، يبقى بالتالي 8 واي بتساوي هنا 48. طيب هبتدي أقسم على 8 معامل الواي للطرفين طبعا، فبالتالي هنا هنقدر نطلع بقيمة الواي، اللي هي الواي هتطلع بقيمتها كام؟ 6 سنتيمتر. يعني ابتدينا ان احنا نوجد هنا قيمة الواي، ده هتكون 6 سنتيمتر. فاصبح معايا انا ابحث عن الاكس عشان اقدر اجيب المساحة مباشرة. هنا برضو هنلاحظ المثلث الاصفر برضو هيشابه المثلث الاخضر، يعني المثلث هنا الاصفر اللي هو AFB بيشابه لك المثلث AGB في برضو في زاويتين، هنا عمل تشابه هيكون في زاويتين. طيب فبالتالي اقدر اعمل ايضا تناسب، يبقى الاكس على 6 بتساوي 4 على التمانية. طب من هنا هبتدي ان انا اضرب في 6 للطرفين عشان اتخلص من الستة اللي تحت الاكس، فبالتالي هنا مع الاختصار هيكون قيمة الاكس هنا هتطلع معايا ب3 سنتيمتر، يعني الاكس اللي فوق دي يعني يبقى هنا 3. اصبح معاك هنا القاعدة والارتفاع للمثلث، فبالتالي هنقدر نجيب مساحة المثلث الأصفر. هو بيساوي إيه بقى المثلث الأصفر اللي كان اسمه إيه؟ نكتب اسمه هنا AFB بتساوي النصف في 3 في 6، يعني بتساوي في الآخر 9 سنتيمتر مربع. وهذه هي مساحة إيه؟ مساحة المثلث باللون الأصفر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.